الهدف من مشاريعي دائما انه والتصميم اللي بشتغله انه اوصل رسالة انه فلسطين فيها حضارة كبيرة كثير، فيها اشياء كثير مختلفة بنقدر نستفيد منها ونعرف عليها للعالم، مش بس محددين مثلا بتطريز او بايقونات معينة.